في الاول. السلام عليكم سيبورتور جيسكا. حنا شي ما خيشيلها ميشيلها يوري ديال لا فيديو غادي يخدم ان كو، غادي يخدم ان بلون ايوا كي كتخدم على فيديو. بون غنسل لا ديرنيير فوا لي سيبورتور سقساينو كنا قال اش يهضرون ديال لا جيسكا ساكيني اسلم بلي لا روتور دو لاكس بريزيدون اسنينا يا ودي تانا سي الهضوره كاينه ونتصور لي رومور العباد كاينين لي فوتور كيدورون ديال لا جيسكا هاون قامت ديال الحناشي يا ودي حناشي سي با ديتو على لا جيسكا يروح صاي. انت تورا شوي فادي يخدم مازكا سوا ديزون كيقار كوم كوا لاسومبلي يخدم لا ديرنيير فوا سني كروح كيقار كوم كوا تخدم على ديال القانون تخدم ديال مانيير ليغال وفيهم غير كاينين وزغرا حنا شي كاسكستا بروكيرور ناس تاع افوكا نزغرا كاين كيديوفا بلي تخدم ليغال دي مومون كنكون سيني نحر دينا لي سيبورتور ديجا دي لي سيبورتور لان دي جون ديالنا ينظم نوتير لافوكا سن القانون نسقساتن انا كيودي الكوميسيون اون كونت نوتير ينقلن داخل لو سي جوستيس ينقلن داخل نسقسا كم كتواخدم انا كتواخدم ديال مانيير ليغال الوغ سيكو زرع انا مش كي تسيكر ديوال داك يقرر تاخذ لي ليغال ولا دي جون داك هضر نسقار بلي اسكا حناشه ديال بحذي شرا وفيهم انا والو كاينين اسكا حناشه اسكا يخمم انت يوان البروكيرور ديال الشارع انا ذا البروكيرور شارع دونك انا الحمد لله كدريني كنا نورمالمون في لا جوستيس تمورتا كاينين سي ال كي فا ترونشي لافيرا كاينين كون دينا دابري لي زانفورماسيون سي حناشي سي بوف لاس جيسكا انت تورا خدمه كاينين بور يهضر الغاشي لا كان لي سيبورتور ينس على كل حال اللعيبه ينس اسقر يا ودي نبغى ديوال حناشي صافي دير ذاك دينا لي سيبورتور الخساره تاع كاين جيسكا قاعد لي مومون كي جايه تساعد جيسكا ديفيسيل صافي دير كدوك الكوس صغور كلا لي ديريجون وكذا لاكس بريزيدون كيني وكذا لي فيتورا كينس باسكو ثورا تغلق كلشي جيسكا غلقنا وندينا نستنا محقارن شوف غادي يدير لا ونيني لا جيسكا ساكيني باش تزرم لي سيبورتور ونتي دينا ديريكت تكستو لا جيسكا ساكينه تنتساع ديكلون تا واحد 4 ديكلون شاكيون ثاني الزبل هكا كاينين فاش لا جيسكا ثوكا تا في مانيس شوف هاونينا كنا ثورا نسا بريزيدون يوجد ديكلاري شويه لان يوردينو كشويه لان ثورا وندينا هكا شي يضرب اسكا ان شاء الله هتخدم لين رينيون وكذا البريزيدون كاينين لي ديريجون كي لي زاكسيونير سيني يودي في كندا البيلون يتخدم ما ولا بلي انيك خدم في بارابور في يعني انا لي زيطاليانيه فاش وخي بروما باسكو نوزا برومي كوني ام كيك برومي لا ديريكسيون كيك برومي لي سيبورتور لا جيسكا صافي ديرو نوز افون دي ديراف ام قارن فراسك ان شاء الله يلفون في نيري كيدس ياس كذا يكمل ياس كذا يروح ونكوني لي سيبورتور انت دوموندي لافير كي لي زيطاليان سي سوا ديزون تكمل بور انفيستير داك لا جيسكا لي زيطاليان كي ما فوالا انفيستين دون مانيير افيك ان بروجي سبورتيف هذا جيسكا مش المكانيس اللهم بارك ما الا كان كني ظن كنا نقبل على وزرع باللي ساعنا انفورماسيون سوا لا ديريكسيون باللي اسكا مالك عزلاف إنك كوم كوا يساو لاس صادمي ناس باللي هذا صدق دوالي على البابي كان لي زيطاليان بور انوالاس كان اونجاجي يتسنى على مالك عزلاف في فاز كذي والي البابي كيزد كان سي سوا ديزون لانفستيسمون ني يبرومانكم زوارا راه خدمن il va s'engager avec eux si soit disant فانا دخلنا باري بونكير كي نسلف هكا كاينين هنا كاينين الباري بونكير جو ناكسبت با باسكو مالك راه باري بونكير نخدم خير تخدم من خير تخدم قفايل مقارن ولا ما يخدم فيهم دافاني باغ اكزومبل تخدم لي زيطاليان ما خدمت لي زيطاليان صافي دير اسكا زمانك تفرج جيسكا ونوطاج وتزمر راه تسوفاض نهني زراميش الوغ هاد نوع الفرا يعني عندنا لي سيبورتور ملي كاين لي سيبورتور فاو نتفاهمو وتنتبع ثالا وتنتبع ثاني كاين والله فا فاش نهضر في الكوميتي دي سيبورتور اما نقرا شاك دايره تخدم الكوميتي ديني لي سوا ديزون لي تيزي زو الا واكي الكوميتي كاين تو اكطويل مي لاقي الى الدايره تخدم موك لي كوميتي ابري خدم مثل الفوت وين ميريت انا تياوي وين ميريت انا تياوي ومن بعد واكا كاين لي غاشي لي سيبورتور هاد السنين كاين الكوميتي سيبورتور ماشي شاكيونا ديال الدار ديال قاروين ديال باسكو علاش نكون ثورا نتو الشغل النظام انسلي كرا لي رومور زيكزيست ميم با فهمي دامك يعني ربي لي سيبورتور يزكي سواليد يديني فتح لا كابيتال ناس تغلق الجي ناش دينا تغلق الجي كي قال الناس تفتح
داس ما كيسن ما تهضرهم ومن بعد تفهم ثاني عاد شوف فرا ما ديني من قبل. يعني دو اوفرتور دو كابيتال، الكابيتال ماشي لا كابيتال يزدروشي كل يوم شو يهضر نهار ذلعب ولا ذلعب ندير لا فيريتي من داك انا كان لي سيبورتور كسدروشي فانا كنا لي سيبورتور هكا كيثورك شحال بعدا نسول غاس يدير غير ديريكسيون كيلقى راسنا وبداو نلقاو لي سيبورتور فتحت الكابيتال يوكوني بغانا ديك الشم هذه انفيستي دون لا جيسكا لي زيطاليان كانوا نقارن لي سيبورتور صاي ما ماذا انفيستي ونحواج على ونقارن عيا ديك يفند من لالا كيني ندينا شو يظهر لي يفند الشريف من لالا كيني يناس كيني جو انفيستيري لا جيسكا يا خاكا يناس ديك الشما غادي سيبورتور يعجبسن البروجي سبورتيف يديفكا ولا لعب هذا السنند بيسكا ثان الغرفه ثلاثا ويزا ذاك الكومارشي يروح يتعايش ديال الالمان كان السنند ديال ديجون تيسنن مليح مليح لان كيودي يلعب ذاك ينيسي كالكا يناك كاين ديك الشما فدور ديريكت للطرافاي يعني كاين شغل دابا راه يهضر ميم راشان بابر تي في يسفهم بها البروجي الناس نكون اثر سندومون ديما ليك عزله فكيني يا ديمس فهمي كيدس هذا خدم انا دواني انا مكاره خدم انت باسكو ثلاث سي لا جيسكا فاكيني سي لا جيسكا كي سابق قارسي السل سيمون تريوني القبايل يا خا كاين هذا مسفهم باسكو لا جيسكا كي مقرف يا خا كيني هذا خدم من دي سين هذا وين مكاره خدم سينون دوموندي مالك عزله فهم كتدوموندي لك لي سيبورتور قارني ودم مسفهم دروك ذم لالاكي يا خويا تفتح هذا الكابيتال باسكو حنا شي ثلاثه شي هضر سمي قارن كيف غادو غالا ايوا كني هذا الدير الكابيتال لا سينا البريزيدون كي حنا شي ليكس بريزيدون السنة الذي لا جيسكا 24 سنة لي دي ديرنيير زاني لا جيسكا تشوفيري اكي نلقى فتح الكابيتال دوك اذا تفتحنا فاش زعما ثورة دا الصد هدينا ذا فتح الكابيتال بور زعما لي سيبورتور كيني يدفعونا دوار ديما كتفتح الكابيتال نو الا قرا تحسب لي سيبورتور لا جيسكا مع القبايل دي جونيور نو شوي ديزولي القبايل اللعيبة هادي يسنن الحمد لله نسعى لعيبة دي زانستيكتوال نسعى كلشي الحوايج ذكي لي زانفيستيسور كلشي الحوايج الا فانا ندوموندي لا ديريكسيون هكا فوق رونس بيسكو الملك عزله في لاكسيونير ماجوريتير اسنيني ان شاء الله تنفهم دوك ملال وملال وصيدا عندك ان شاء الله هذه تفهمي يديك ايوا كتخدم ما قال لكم داروا تمور في القضايا اللي سيني دوان هدا فما يوناستيس ما حنا شي لي سيبورتير كي كيقام ديوال وديتو انا راه حنا شي ما يفا ديوال ان شاء الله نمشي كنا لي سيبورتير ديوال هضر راسيس لي سيبورتير قالنا ديوال بريزيدون دونير لا جيسكا ولا شاوي قبلنا انا بحقان ما يفاديو على البريزيدون وان شاء الله نكون لي سيبورتور كذا الماتش كاين تسكرا انا ملي ثوك داخل انسي فدنا في بحقان انت انا دونطونتي ديالنا ايوا كان نسلم باسكو سي لو مومون غادي نخدم في لا ريونيون باسكو طاس لعيبه دي سوا سيلي الدايره ساوني دسكو هذايا زكواتو سي ميشيلي لارفا بوغني تدماي طاس سي فكايث سي بويره ساونا ميم سي الجي قاني وديكم كون الا كنا خدشتو معايا الا قدس مرغون نهار الخميس ذاك لي ريونيون ونكونتاكتي انا سبر كونتاكتي لدحمان الطاش الديريكتور لا دي جي اس سنيني نهار نروح على ثوذرينا لي دايره كاين اخي سهل الامور هو كنعرف لي ميزون ديالنا لي صال ديالنا هو كنخدم لي ريونيون ونخدم ان شاء الله كلشي ديال القانون ونخدم لكم كوميتي دي سيبورتور مقارن شاك دايره مع شاك كات دايره ديال ريوني تخدم تيوان ايوا كيكني هذا الكوميتي سيبورتور يسلحق الميساج دي سيبورتور ويزمر هذه انترفينو لا ديريكسيون كيني واني ليثوك ان شاء الله غنقارن غنخدم في لا جيسكا سون انتيري انتيرينا جيسكا دو انا نمثلها ان شاء الله وسيني غير حنا شي دينا عليك وسخدم على المالي السيكلاكي لا جيسكا باسكو ذاك داخل من ذاك اللي نكون نسلقو معاك والسلام عليكم.